Porsche GT3 سيارة كثير حلوة، منا فايقة القوة، بس سيارة للحلبات بتاخذ العقل. أنا أعشق هذه السيارة بكل تفاصيلها، لونها جبار. هذه اسمها ملكة الحلبة.